الزمالك وبقرار عدم المشاركه في البطوله العربيه اللي هتبدا خلال كام يوم، يعني بتبدا امتى؟ بكره اعتقد. البطوله العربيه دي بتتلعب هنا في القاهره، بيشارك فيها من مصر. كان المفروض مع الزمالك الاهلي، الزمالك انسحب، بقى الاهلي بس اللي بيشارك في هذه البطوله، عباره عن 3 مجموعات. كل التوفيق ان شاء الله للاهلي في البطوله. الاهلي مجموعته بتضم خيبه المهره اليمني، وبني ياس الاماراتي، ومصافي الشمال العراقي، والسيب العماني، والوكره القطري. الناحيه الثانيه المجموعه الاولى هم مجموعتين: الاهلي القطري، الميناء اليمني، الصداقه الفلسطيني، النصر البحريني، السويحلي الليبي، وكظمه الكويتي. ليه الزمالك انسحب؟ المعلن انه بسبب ضغط المباريات والجدول المزدحم. لكن غير المعلن ان امبارح حصل مشكله كبيره ما بين الاستاذ احمد مرتضى منصور عضو مجلس اداره نادي الزمالك والمسؤول عن ملف الالعاب الجماعيه، وفريق كره الطائره في نادي الزمالك. اللعيبه يعني اشتكوا: ما بناخدش مستحقاتنا بقالنا 7 شهور، ورغم كده ما عملناش ازمات. فهو احتد عليهم بان النتائج غير مرضيه، وانه يعني ازاي وبتتكلموا ازاي وعلى اساس ايه. فالموضوع وصل لحد انه بقى في تطاول من هنا ومن هنا، ورفضوا التطاول. فالموضوع حصل فيه احتداد كبير جدا، وانه النتائج كلها وحشه بسببكم ومن هنا ومن هنا. لعيبه الفريق اعتبروا ان ما يحدث ده اهانه وتقليل منهم، رفضوا هذه التجاوزات وقرروا عدم الحضور إلى تدريبات الفريق، وإن هم ممتنعين عن التواجد في التدريبات حتى إبعاد أحمد مرتضى منصور عن ملف الفريق. بل وهددوا بأنهم يتوجهوا إلى الاتحاد المصري للكرة الطائرة لفسخ تعاقدهم مع الفريق في المرحلة الحالية. وطبعا المبرر واضح: عدم الحصول على مستحقات لمدة طويلة ولأشهر طويلة. في محاولات ان هم يرجعوا، لكنهم رافضين حتى هذه اللحظة. والحقيقة انه ده وضع صعب في الزمالك، الامور المادية دي، وبين تأثيره على كل الألعاب، يعني على كرة السلة، على كرة الطايرة، على كرة اليد، على فريق الكرة الأول في الزمالك. حتى لو كان تأثير بدرجات متفاوتة من لعبة إلى لعبة، لكن المحترفين ما بيقيدوش، بيمشوا في الكرة الطايرة، في السلة، بسبب الفلوس. اللعيبة حتى المصريين، كيجو ما هو مشي، وعلى فكرة هياخد الاستغناء خلال أيام قليلة جدا، وهيلعب في الشمال القطري. فحتى المصريين منهم بدأوا يفسخوا التعاقد، ودي المشكلة الحقيقية اللي بتواجه الزمالك حاليا. طيب، على فكرة حتى يعني الإقامة بالنسبة للفرق بتعاني. فريق الطايرة ده حصل له مشكلة كبيرة جدا قبل كده برضو في فندق الإقامة بسبب المستحقات بتاعة الفندق، وفريق القدم في ماتش بلوزداد، وبالتالي أزمات. يعني الأزمة المادية مهددة جدا لوضعية نادي الزمالك. طيب، بمناسبة الكرة الطائرة، لكن على مستوى السيدات، كان الزمالك بيلعب مع سبورتنج وانتهت بفوز الزمالك 3-1 على مستوى الطائرة. وتعرضت مريم مصطفى لاعبة الزمالك إلى إصابة بوتر أكيلس. سلامات يا مريم. متوقع ان هي تغيب من 6 ل9 شهور بسبب الإصابة دي. ألف سلامة مريم، اللي يعني كانت عملت مجهود كبير قوي عشان تنضم للزمالك، وغابت عن الزمالك لإيقافها لمدة 4 أشهر. شاركت وأصيبت. ألف سلامة عليك يا مريم، وسلامات لكل مصابين، وربنا يا رب يحميكم جميعا. طيب، سريعا جدا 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 جدا، من الأخبار الحلوة اللي بنشوفها ولكنها معتادة: فريق الهوكي للشرقية